لما تبقى ماشي في امان الله وتلاقي فجأة واحد ظهر شبهك بالظبط، وكمان بيقول ان اخوك التوأم اللي مختفي بقاله 3 سنين، ومش بس كده كمان بيتحداك في روم وان شوت. جاتش كامله ليه؟ استنى بس تقعد تضرب، حط ثلج كتير بس طلعه. ايوه من دمك والله جت في دماغك يا جدعان، كانت جامده قوي. عارف لو كانت جت كامله كنا خلصنا من الموضوع ده. انت فين يا اسطى؟ تعالى كده حط ثلج، حط ثلج، اطلع لي بقى، اطلع لي بقى عشان تلبسها في دماغك، اطلع بقى عشان تلبسها في دماغك. استنى بس ده بيلف لي، خد كده، استنى ما جتش. تعالى تعالى تعالى، عاش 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 على الجمدان. لسعه دي لسعه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، جاتكم فيديو جديد من قناه دريتوس جيمنج. فيديو النهارده رجاله هيبقى فيديو ضرب نار من الاخر كده. فيديو النهارده هيبقى جامد جدا، عشان فيديو النهارده هلاعب اخويا التوأم روم، والروم هتبقى جامده جدا، والروم عباره عن وان شوت. وطبعا كله هيسال مين اخوك ده، مين اخوك ده، مين اخوك التوأم ده. هقول لك اخويا التوأم ده هو دوما. طبعا دوما ده مشهور على التيك توك وعنده قناه كمان على اليوتيوب ولسه منزل فيها فيديو دلوقتي، يا ريت تروحوا تتفرجوا عليها، هتلاقوا اللينك بتاع الفيديو في الديسكريبشن. وبس عايزك كده قبل ما ندخل على الفيديو وتشوف الروم الجامده تكتب في الكومنتات بتشجع مين فينا، ساكورا غني ولا ساكورا فقير؟ هو انا مش فقير قوي دلوقتي بس برضو اعتبر بالنسبه له فقير. ده معاه جدعان شوتجن مطور، معاه كي ام مطور، معاه كل حاجه مطور. انا معاه الستر يا جدعان، انا معاه الستر والصحه، ما بقاش في صحه كمان، معاه الستر بس. المهم دلوقتي حطوا لايك وسبسكرايب وفعلوا الجرس عشان الفيديو ده يضرب ترند، وانا واثق في جيش الغلابه ان هو ممكن يطلع الفيديو ده ترند حتى واحنا لسه يعني في بدايه اليوتيوب. واعملوا شير لكل اصحابكم، خلاص في طريقنا ل 60,000، بعدها 70,000، بعدها 200,000، بعدها 500,000، بعدها يعني هنكملوا مع بعض ان شاء الله، يعني ان شاء الله خير يعني. المهم دلوقتي هسيبكم مع الروم، واكتبوا في الكومنتات بتشجعوا مين قبل ما تتفرجوا. انت فين كده؟ تعالى تعالى اهو، خد كده 45، لا لا نسر الصحراء مش هينفع من قريب، خد كده 67، لا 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 احنا كده بنهزر، احنا كده بنهزر، املي دمك بسرعه عشان تاخدها في دماغك حمرا كلها. انا ما بحبش الاصفر، انا ما بحبش الاصفر، املي دمك يلا بسرعه بسرعه، انجز. انت هتهزر معايا يا دوما ولا ايه؟ انت اخويا اه بس هتهزر معايا برضه ولا ايه؟ استنى استنى، يلا يلا هو طلع طلع، تعال تعال نطه كمان. ايوه بقى، عاش عاش، اقسم بالله عاش، جامده. اضحك اضحك اضحك، ما حدش قدك، اقسم بالله جامده قوي. يلا يا دوما، انت فين يا دوما؟ انت فين؟ تعالى كده، استنى استنى استنى، حط تلج يا عم، انزلي التلجه دي، استنى هحط التلجه. يا جدعان اقسم بالله عندي مشكله في التاتش، استنى استنى بس عشان هو اللي عامل لي مشكله في دماغي. يا اسطى انت اتزنقت في التلج ولا انت فين؟ تعالى تعالى استنى استنى هفكره تلج. اقسم بالله يا جدعان بسبب ان ايدي بتعرق ساعات بحط التلج ما بتتحطش، ساعات هو بيلعب لوحده، يعني انا ببقى سايب ايدي اصلا وهو يقعد يلعب لوحده، مش فاهم. نفسي اشوف حل، لو حد عنده حل للموضوع ده يا ريت يقول لي في الكومنتات والله، موضوع اللي هو الايد بتعرق ده. يلا يا دوما، تعالى يا دوما، تعالى يا دوما، انجز يا دوما، انجز يا دوما عشان الزون. انت رحت فين؟ تعال تعالى بس كده عشان نضربها في دماغك كده، نضربها، عاش اقسم بالله عاش، قلت لك عشان نضربها في دماغك كده ونخلص التظبيط ونظبط التظبيط. انا ايه اللي انا بقوله ده؟ عاش عاش، مش عايزك يا دوما تتكلم معايا تاني، حط التلجه كده. انت فين يا دوما؟ انت فين يا دوما؟ تعالى كده، انت فين؟ اطلع التلجه، خد كده، والله جت في دماغه، ما جتش كامله ليه؟ استنى بس تقعد تضرب، حط التلجه كتير بس طلعه. ايوه من دمك والله جت في دماغه يا جدعان، كانت جامده قوي. عارف لو كانت جت كامله كنا خلصنا من الموضوع ده. انت فين يا اسطى؟ تعالى كده حط تلجه، حط تلجه، اطلع لي بقى، اطلع لي بقى عشان تلبسها في دماغك، اطلع بقى عشان تلبسها في دماغك. استنى بس ده بيلف لي، خد كده، استنى ما جتش. تعالى تعالى تعالى، عاش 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 على الجمدان. لسعه دي لسعه، فاهم، بتلسع كده في الدماغ كده، تاخدها في دماغك كده وتقريح، تقعد ساكت. املي دمك يا ابني، املي دمك يا ابني، الواد بهدلني يا جدعان، بهدل الفيست. انت فين يا تعال؟ بص يا جدعان انا مش عايز حد يركز في كلامي، عشان انا الصبح يعني لما اجي بصور ببقى لسه صاحي من النوم، فبقول اي هبد بقى. استنى احط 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 احط، استنى تعالى كده حط تلجه، خد كده 20، ايه 20 ايه عايزين في دماغه. انت فين؟ خد دي بقى، خد دي بقى، جامده جامده، شوت جن طويل ماشي، شوت جن قصير ماشي، طلقتين ماشي، نسر صحراء ماشي. يلا يا دوما، يلا يا دوما. ايه يا جدعان، انا مفيش مني اتنين يا جدعان، اه ثقه في نفسي، اه ثقه في نفسي، امال ايه يعني؟ لما انا ما اشجعش نفسي مين هيشجعنا يا جدعان؟ بالعقل كده مين هيشجعنا؟ استنى بس عشان الناس بتقعد تقول عليا لكاك ومش لكاك. حط تلجه، انت فين؟ انت فين يا اسطى؟ خد كده، ايه ده ايه ده ايه ده، ايه السهوله دي؟ ايه الجمال ده؟ ايه الجمال ده؟
ايه السهوله والجمال ده؟ الصراحه هو كان مبهدلني في دماغي برضه، بس عاش عاش، جامده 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 يا اسطى. يا اسطى انت بتعمل ايه؟ مش وقته، عندنا تصوير واكل عيش يا اسطى. انت بتعمل ايه؟ عيب يا اسطى، عيب عيب. مقفل يا جدعان عليا بالتلج ومش فاهم عايز ايه. خد دي كده في دماغك انت، انت عايز ايه؟ طيب عيب يا اسطى، في كاميرا بتصور وفي دنيا بتصور. اكتبوا له كده ايه ده. لسه بتكلم. عاش عاش. دي عشان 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 اللي انت بتعمله، عشان انت مش سالك. دي عشان اللي انت بتعمله جمدان اقسم بالله. تعالى يا دوما، تعالى يا دوما، نحط تلج بالهدف كده عشان ايه؟ تحس ان انت متحرفش كده، تحرفش كده وتخش كده تديله في دماغه على طول. انت فين يا دوما؟ تعالى يا دوما، خد دي كده يا دوما، حط تلجه، خد دي كده كمان، حط تلجه. في ايه يا دوما؟ انت ايه، قاري قران ولا ايه؟ عاش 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 عاش، جامده دي، جامده اقسم بالله، جامده قوي. هو قاعد في الارض كده تخ في دماغه. عاش عاش عاش. تعالى يا دوما، تعالى تعالى تعالى، هتقعد تتحرفش لي وتحط لي تلج؟ استنى بس، في انت اتحرفشت بجد ولا ايه؟ خد دي كده. طب والله المفروض في دماغه دي، خد دي. طيب حط تلج، تلج تلج، فيها في ايه؟ انت اتعصبت كده ليه؟ خد دي كده يا جدعان، بتيجي جنب دماغه بالظبط يا جدعان اقسم بالله. انت فين يا دوما؟ انت فين؟ خد دي كده. يوه حط تلج، حط تلج بسرعه. انت فين؟ انت فين؟ روق روق روق. خد دي كده. لا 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 لا، صعب كده. حط قصدي املي دمك، املي دمك، املي دمك والفيست. انت بهدلت لي الفيست يا اسطى. يا عم انت بتعمل ايه يا عم؟ انت قوم يا عم، قوم يا عم. بس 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 يا اسطى، بس عيب عيب عيب. يلا بينا، يلا عيب يا جدعان، عيب. كاميرا وتصوير فيها يا اسطى، تحترم نفسك. يلا يا اسطى، يلا. انت فين؟ استنى بس، انت بتلف في ظهري ليه؟ دي اصول لعب يعني يا اسطى؟ ده اسمه تخفيل يا اسطى. الراجل كده وش في وش يا اسطى يضرب. استنى كده، خد دي. لا لا وحشه دي، وحشه قوي. استنى بس، انت بتضرب ليه؟ املي دمك، املي دمك. طيب انت بتملي دمك ولا بتعمل ايه؟ استنى يا عم، دماغي دماغي اتلسعت يا اسطى. ايه ده؟ ايه ده؟ في ايه؟ والله لازم كنت مستنيه يطلع عشان يملي دمه، ولا يعني مش عايز اضرب عليه يعني الاخر. انت فين يا اسطى؟ خد دي كده. طب جت في دماغك دي والله؟ وربي جت في دماغك. تعالى يا دوم، تعالى تعالى. انت فين؟ انت فين؟ جت في دماغه والله العظيم يا جدعان. لو كانت كلها احمر كانت تبقى احلى بكتير. حط تلج هنا، تعال نخش البيت الاول احنا، ده لو هو ما دخلش يعني. انت ايه ده؟ استنى بس، استنى استنى. ايه ده انت عصبي كده ليه؟ ايه ده؟ ده الموضوع اسهل من كده بكتير. اقفل يا ابني بالتلج هنا، واقفل هنا. موت زون يا حبيبي، موت زون يا حبيبي. استنى استنى، هجي منين وبكسر تلج؟ استنى استنى استنى، انت بتقفل على نفسك؟ ده انت جميل قوي يا دوما، ده انت جميل قوي يا دوما. ده انت جميل قوي، بتقفل على نفسك، بتساعدني كمان. I miss the family I used to have. I feel like everything's so different now. Sitting by the fire as you'd watch the flames burn out. I miss the days I wasn't afraid. Now I always have my guard up.